السلام عليكم، أهلا بيكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء. وفي محاضرة النهاردة هنتكلم عن ازاي نتربح من فيديوهات الوايت بورد. وعلشان تبدأ تتربح من فيديوهات السبورة البيضاء، أول حاجة تتعلم فيديوهات الوايت بورد أنيميشن باحترافية. وتاني حاجة يكون لك بورتفوليو قوي، وهنعرف يعني ايه بورتفوليو. تالت حاجة انك تجرب كتير. والنهاردة هنتكلم عن أنواع مصادر الدخل المختلفة اللي ممكن تحققها من إجادتك لفيديوهات الوايت بورد أنيميشن. وهنتكلم عن أسعار بيع خدمات الوايت بورد، وهنعرف إزاي نتربح من عمل فيديوهات الوايت بورد أنيميشن. وهنعرف كمان الوقت المناسب لبيع فيديوهات الوايت بورد أنيميشن، وإيه كمان السعر المناسب. أول حاجة أنواع ومصادر التربح من الوايت بورد أنيميشن. عندي 5 مصادر. أول حاجة عمل قناة على اليوتيوب والتربح من الإعلانات، وده بقى كتير قوي. تاني حاجة الربح عن طريق تقديم خدمة عمل فيديوهات الوايت بورد أنيميشن على أحد منصات العمل الحر، وهنشرح يعني إيه منصات العمل الحر. تالت حاجة الربح عن طريق عمل فيديوهات الوايت بورد أنيميشن عن طريق التواصل المباشر مع الشركات وأصحاب الأعمال وأصحاب قنوات اليوتيوب وصفحات الفيسبوك. زي المدرسين بيبقى عندهم قنوات يوتيوب بس ما عندهمش الوقت الكافي لعمل الفيديو، فيمكن التواصل معهم وعمل فيديوهات الوايت بورد ليهم. رابع حاجة الربح عن طريق العمل في وظيفة لعمل فيديوهات الوايت بورد بدوام كامل. وخامس حاجة الربح عن طريق كل الطرق اللي فاتت أو المزج ما بينهم. وبالنسبة لأول طريقة وهي عمل قناة على اليوتيوب أو السوشيال ميديا عموما نقدم فيها المحتوى. طيب إيه المحتوى اللي أنا ممكن أقدمه؟ لو أنت مدرس مثلا هتقدم محتوى المادة الدراسية اللي أنت بتشرحها. طيب لو أنت مش مدرس هتقدم أي محتوى تكون أنت شاطر فيه، أيا كان بقى هذا المحتوى ده. وفي ناس شاطرة في حكاية القصص، وفي ناس بتحب القصص دي والنوع ده من المحتوى. أو لو عندك أي معلومات عن مجال محدد، سواء أنت دكتور أو مدرس أو صيدلي أو مهندس، أو ممكن تجيب مقالات من الإنترنت وتستأذن أصحابها وتبدأ تعمل فيديوهات بالوايت بورد أنيميشن. أو تتعاون مع أي حد عنده محتوى معين وتبدأ في عمل فيديوهات بالوايت بورد أنيميشن للمحتوى ده. وعلشان تتربح بطريقة المحتوى ده لا تكتفي باليوتيوب بس. كل الفيديوهات اللي هتعملها بالوايت بورد حطها على اليوتيوب، وحطها على الفيسبوك، وحطها على الانستجرام، وعلى تويتر، وعلى سناب شات، وعلى تيك توك. طيب تعالوا بقى نلم الموضوع ده باختصار، وهو ازاي نتربح من قناة اليوتيوب. اول حاجة هتعمل محتوى كتابي، يعني هتعمل سكريبت، وهتبدأ تسجل المحتوى ده، يعني تحوله لتسجيل صوتي. وبعدين تحول التسجيل الصوتي لفيديو بالوايت بورد. وبعدين هتختار اسم مميز لقناتك، وتعمل صفحة على الفيسبوك، وتختار اسم قناة لليوتيوب ويكون بنفس اسم صفحة الفيسبوك. وكمان تعمل لك حساب على انستجرام، وبعدين تعمل دعوة لكل أصحابك للاشتراك في قناتك ومتابعتك على كل الصفحات. والموضوع ده مهم جدا، اوعى تمل منه أو تكسل. وبكده مبروك، بقيت عندك قناة وحطت رجلك على أول طريق النجاح إن شاء الله. طيب أنت محتاج إيه كمان؟ محتاج 5 حاجات أساسية. أول حاجة محتاج تدريب في البداية. وتاني حاجة محتاج تبني بورتفوليو حقيقي قوي. يعني ايه البورتفوليو؟ يعني الفيديوهات بتاعتك اللي انت بتحطها على قناتك على اليوتيوب وعلى الفيسبوك، هو ده البورتفوليو بتاعك، كأنه السي في بتاعك اللي انت هتقدمه لأي حد بعد كده هيطلب خدماتك. 3 لما يكون عندك متابعين كتير وعدد مشاهدات كويس هتبدأ تتربح من إعلانات اليوتيوب والفيسبوك. 4 بناء على المحتوى اللي انت بتقدمه هتلاقي في شركات لها علاقة بالمحتوى ده وهتطلب منك رعاية فيديوهاتك بمقابل مادي. وخامس حاجة لما يكون لك متابعين كتير تصل إلى 1,000,000 أو 2,000,000 ممكن تطلب منهم دعمك ماديا على منصة باتريون مثلا، وده في قنوات كتيرة أوي بتعمل الكلام ده. دول 5 طرق تقدر تتربح فيهم من اليوتيوب لو عندك قناة ليها محتوى خاص بيك. طيب لو انت حابب تتربح من واقع العمل الحر، في الأول تعالوا نشرح يعني ايه مواقع العمل الحر. من أفضل مواقع العمل الحر اللي ممكن تلاقي فيها فرصة عمل كويسة هي الأبورك، ولكن بيحتاج انك تكون شاطر شوية في اللغة الإنجليزية.
والشغل في المواقع دي بيكون بطريقتين. اول حاجة انك تعرض اعمالك او نماذج منها، والعميل بيبدأ يجيلك على حسب شغلك. والنوع التاني هو انك انت تروح للعميل وتعرض عليه اعمالك والميزة اللي عندك اللي تخليه يختارك عن غيرك. ومثال على كده موقع خمسات، هتلاقي في ناس بتطلب حد يعمل فيديو معين عن كذا، وانت تبدأ تروح له وتعرفه بمميزاتك عشان يختارك. وفي كمان موقع مستقل بتعمل حساب عليه وتبدأ تحط خدماتك، والعميل بيتواصل معاك حسب البورتفوليو بتاعك. وطبعا تعمل حساب على كل المواقع دي. وفي الاول هتحتاج تكون اسعارك رخيصة شوية، ولكن المهم قوي اوعى تبدأ ببلاش مهما حصل. حتى لو قالك العميل انا مش هدفع بس هجيب لك ناس كتير تدفع لك بعد كده. كل الناس بتقول كده في الاول، وبعد كده بياخدوا خدماتهم وبيمشوا. والاهم كمان على مواقع العمل الحر انك تحافظ على الفيدباك او تقييمك من العميل، لان ده هو اللي هيخلي البورتفوليو بتاعك قوي، وكمان هيجيب لك عملاء بعد كده بناء على التقييم بتاعك. كل ما كان التقييم بتاعك عالي كل ما كنت بتطلب اكتر وبأسعار اعلى في المستقبل. وطبعا هتلاقي عملاء كويسين وعملاء وفي عملاء ممكن تاخد شغلك وتمشي. اهم حاجة تحافظ على تقييمك. طبعا العمل الحر في البداية تحس انه موضوع شيق وجذاب، ولكن خليني اقولك ان الموضوع صعب شوية في البداية انك تعمل زبون، لان منافسينك كتير على المواقع دي، ولكن الاهم انك انت تستمر. نيجي بقى للحاجة اللي بعد كده، وهي ازاي نتربح من خلال وظيفة بشكل دوام كامل. وده من خلال التواصل مع شركات متخصصة في عمل فيديوهات الوايت بورد انيميشن، وتعرض عليهم خدماتك وتبدأ تشتغل معاهم بدوام كامل كوظيفة. وتعالوا بقى نشوف اسعار فيديوهات وخدمات الوايت بورد انيميشن على مواقع العمل الحر. اول موقع عمل حر طبعا هو الابورك. هنلاقي عندك اسعار خدمات الوايت بورد انيميشن. مثلا عندك هنا واحد زي ده عارض $40، وفي حد تاني مثلا عارض $12. لو رحنا صفحة تانية مثلا هتلاقي مثلا حد تاني عارض $30، واحد عارض $20. طبعا $20 دي احيانا بتكون في الثانية واحيانا بتكون في الدقيقة حسب طبيعة الشخص اللي عارض شغله. في عندك واحدة هي عارضة الشغل بتاعها $15، واحد $10، واحد $15. لو جينا الموقع تاني زي خمسات هنلاقي عندك اسعار الوايت بورد انيميشن. هنا بيقولك بتبدأ من $10، وهنا بتبدأ من 10، وهنا بتبدأ من 5. طبعا في الغالب بتكون ال10 او ال5 ديت من مثلا للثانية او للدقيقة ايا ما يكون. في عندك مثلا هتلاقي هنا حد عارض $10. طبعا $10 لو في الدقيقة اضرب 10 دلوقتي عندك سعر الدولار بكام؟ يعني ب47، يعني حوالي ب470 جنيه بالنسبة للدقيقة الواحدة او للثانية. لو جينا برضو لموقع تاني مثلا زي فايفر هنلاقي عندك اسعار الوايت بورد انيميشن مثلا بتبدأ من $285، وعندك ب$75، وعندك ب50، وحد تاني عرض ب30 في حد عندك تاني عرض اهو بيبدأ من $600. تخيل انت بقى ال$600 دول عاملين كام بالعملة المصري؟ يعني ال100 بحوالي 4700. تخيل بقى دول 600 يبقى مبلغ بكام؟ احسب بقى. واحد تاني عرض شغله هنا ب$250، بيبدأ من $250. فطبعا مهارة الوايت بورد انيميشن هي مهارة مطلوبة جدا، لانها زي ما احنا قلنا في البداية بتوصل المعلومة بشكل سلس وسهل، وبتعمل لك كمان اعلان تجاري بشكل جذاب للمنتج بتاعك او للخدمة اللي انت بتقدمها. وطبعا زي ما احنا نصحنا في الفيديو بتاعنا انك انت بتحاول بقى تعمل لك حساب على كل المواقع العمل الحر، وتبدأ بقى تحط اعمالك على المواقع ديت، وهتلاقي زباين وناس هتجيلك تطلب شغلك. بس الاهم حاجة زي ما احنا قلنا انك انت تستمر، ما تحاولش تكسل، وتبدأ تتعلم فيديوهات الوايت بورد باحترافية عشان يبقى شغلك مميز وسط الناس دي. وبكده نبقى احنا خلصنا محاضرة النهاردة. السلام عليكم.